شوفوا معدمين مرة الصاله، تشوفون كيف؟ ها وتضحك بعد. ها هو السوسه هذا وهذه هم اللي خربوا هذا كله. والله حتى لولو هي اللي جابت الالعاب، بس هم اللي خربوها. لولو ترتب. وش فيك انت؟ وش تبي تجيب؟ يبيني اشغل التلفزيون. ها وش شوف وش هو؟ وش انت واطية؟ ها ما راح اعطيك ولا شيء. ها وش توتو؟ شوفوا طلع حلاوة من رجولها. ها اوه لزقه بالشراب حقها صح؟ بعد لا بعد. هنا لولو، شوفوا لولو هنا، لولو شوفوا لولو. لا تضربيني فيها، والله ضربتني فيها مرة. يلا بجيب لكم مفاجأة. شوفوا المفاجأة وش هي. تعال النوس، تعال بوريكم حاجة. شوفوا الحلاوة بعدي لولو عشان معدي على الكرسي توصل الكل حلاوة. ها لا اصبري، لا خلينا نعطي واحدة، اصبر نختار ونعطيهم. يلا تعالوا هنا، تعالوا عندي. يلا ها شوفوا اللي يصف طابور صح اعطيه. ها طيب خلاص، وش تبين؟ دقيقة، يلا وش تبين؟ اي واحدة تختارين؟ شوفوا يلا اي واحدة تختار. يلا وين؟ يلا اختاري بسرعة. يلا وين بسرعة توتو؟ ها خلاص يلا بعدي. يلا جاء دور لولو، وش تختارين؟ يا رب ما تاخذ اللي يبيه هنا. ها يلا وش تبين؟ افكار. يلا اصبري حبيبتي، خلي لولو تختار وبعدين يلا لولو اختاري. لولو اختارت هذا. يا سلام، انا كنت والله ابي هذا. تشوفون هذا مرة حلو، ميني ماوس. المفروض البنات هم اللي ياخذونه بس انا اخذته احسن. لا اوه غيرت لولو، اخذت اثنين. لا يا لولو مو كذا، لا تعالي، لا تاخذين كذا. فكاه. يلا صح نسينا انس. لولو عطي انس، شاطر يا حبيبتي. ايوه النوس الحين يخربها. لا يا انس، لا يا اوه والله رماها. خلاص ما راح اعطيك، اخذها انا. حقتي. اذوق حقتك؟ لا ما راح اذوقها انا، خلاص عندي هذه. بعدي لا ما راح اذوقها. لا ها والله مرة سكر صح؟ شوف توتو بعد بتخليني اجرب. ماما مرة سكر. لا توتو شكل حطها بالزبالة. مرة سكر والله. راح اخليهم ياكلون بس شوي وبعدين ارميها في الزبالة، والله مرة سكر. ها اعطيك؟ لا مستحيل اعطيك هذه، لا هذه مرة سكر. ها يلا خلاص ذقتيها؟ خلاص. لا تعال انت هات حقتك، هات حقتك، هاتها. لا هات، شوفي ما تاكلين سكر غيرها خلاص، بس هذه تاكلين زين؟ لا تاكلين كاكاو، لا تاكلين ابد زين؟ لا عشان اجلدك واخذ هذه. خربت حقتي. لا لولو ليش؟ ولا مرة خربتها لولو. لا يا لولو ما تخرب. تشوفون خربت حقتي حرام. والله تشبه توتو هذه. ها وش يقول؟ يلا تحطينها. يلا نبي نركب هنا ولولو. يلا لولو. لا ركبيها زين، بعدي في هنا. ايوه دخليها هنا بالحفرة. ايوه صح عليك، دخليها عادي ما تجي توتو مرة طيبة. ايوه صح دخلت صح، والله ركبناها صح. تشوفون ركبناها مرة صح. شوفون اكلت اذنها، تشوفون. ها انت وش اكلتي؟ اكل شعرها. تاكلين شعرها؟ طيب بسألك سؤال لولو، مين اللي وسخ الصالة كذا؟ تشوفون؟ اخوك مين؟ يويو ولا انس؟ انس وتوتو. انس وتوتو. شوفوا ها جت وقت الهوشة صح؟ معترفين بعد. توتو تحبين اخوك؟ شاطرة ما شاء الله عليها. لولو تحبين اخوانك؟ ما شاء الله. شوفوا ما شاء الله تحبينها؟ يلا حبي حبي. بابا ما شاء الله عليك شاطرة. ها ما احب اخواني هذول، احب. لا تحبين اخوانك ذولا بس تحبين اخوك يويو مرة قوة صح؟ شاطرة حبيبتي. يبي يقوم وهي خنقتها خنق. ها؟ شاطرة لولو ما شاء الله عليك. اوه ايش تبي انت؟ ايش تبي جاي هنا؟ ها؟ يمسك حقي. باخذ حلاوتك انس. شوفوا نبي نسوي في انس مقلب. هات حلاوتك، هات حلاوتك بعد يا لولو، هات حلاوتك، هات حلاوة. لا لا لا، لولو تشوفون، نزل نزل غمضي. تشوفونه يلمع هنا، يلمع، تشوفونه لماع. وش لا خلها انس، خلها انس. لا لا لا، انس انس يحاربني فيها، يحسبها عصا. لا انس لا، يا خلاص يلا ذوقي حقتي. يلا مو ايس كريم هذا حبيبتي، تلحسينها كذا. يضحك هذا مبسوط. لا انس مو كذا. إيه. لا انس حرام، نعمه هذه حرام. لا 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 لا، انس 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 ما يدري، طفل صغير. لا انس هاتها. خلاص خلاص امسك امسك، خلاص امسكها لا تلعب فيها. ها اوه شوفوا لولو طلعت واحد وتبي تاكله. لا حرام عليك يا لولو، والله لولو مرة مجرمه. تعالي شوف شوف، طبعا ما في ركبه. اي ما في ركبه، اكلتي ركبته ها. انس وش ها اكلتي راسه؟ وين راسه؟ يا مجرمه يا لولو. فمها لولو مجرمه. ها لا لا انس لا مو كذا، لا ترى اجلدك النوس، ترى اجلدك، امسكك واجلدك. ها توتو مرة حلو، حلو ولا لا توتو؟ بعدي لولو. بغى يطيح الكرسي، جالس عليه على جنب. يلا اسمعوا، انا بسوي مسابقة، اللي يفوز فيها اعطيه حلاوتي. مين يجمع مكعبات اسرع وحده؟ يلا. لا انس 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 خلاها مكنسة. انس لا هاتها، هذه يا خلاص، هذه يا لا خلاص، لا الحين اوديك عند ماما. اي خلاص، لا خلي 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 خلي، لا يحطها بالارض، يحطها بالارض، خليها لولو. لولو فزعتها والله. لا خليه عشان بعدين يتعلم. حبيبي الحلاوة على جنب، مو تدخل المصاص حقها. يلا اللي يجمع راح اعطيه حلاوتي انا. يلا 1 2 3. مين يجمع اول؟ مين يجمع؟ يلا جمعي التركيبات توتو. ايوه السلام عليك. والسلام. يلا حطوها بالكيس. ها اللي يحطها بالكيس اكثر واحد. لولو 2، توتو 1. يلا انس الجمهور، يا سلام عليك يا انس. يلا حط، يلا حطي، حطي واحدة، حطي واحدة. يا سلام عليكم. ايه يا سلام، يشجع انس. انس ما شاء الله مشجع. لا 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 انس تسوي كذا. يلا عشان اعطيك، يلا ها اعطيك حلاوتي، ها هذه الجائزة. لا ما اكذب عليك والله اعطيك اياها، بس اخذ حقتك. انس انس والله مرة وسخها. ها لو كذبت علي سويت مقلب والله لكم من فوق راسك. لا خلاص والله ما اسوي فيك مقلب. يلا خذيهن، يلا هات هات انت، هات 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 هات. يلا مين جمع؟ يلا مين يجمع اسرع؟ يلا يلا يلا. يا سلام، انا اقول لولو هي اللي بتفوز. توتو توتو جمعي بسرعة، توتو امشي زين، توتو امشي زين بسرعة. والله توتو تتدلع. يلا يا توتو، يلا يا لولو. انا 4. انت 4. يلا لا توتو 1. ايه توتو 2. يلا انا حسب توتو وانت 3. ايه صح، 3 2 4 2 4 2. ايوه 5 2 5 2. توتو لولو 5 6 7. يا سلام، ها يا انا 8 9. خلاص توتو بسرعة ساعديها. توتو شوف كيف تمشي، توتو تتدلع. 10 11 12 13. يلا توتو توتو 3. يا سلام يلا ها 14 15 15. انتي بس تقريبا كيس زين. يا سلام يا سلام عليكم. يلا ها ها يا سلام 16 17. يا سلام يلا يلا ها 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 ها. شوفوا هذه كيف تمشي، والله هذه مرة تتدلع. ايه انس ايش تسوي يا جمهور؟ لا تسوي شغب، ما في شغب. ايه شوف يسوي الشغب، يحذف الحلاوة عليهم. ايه خليك هنا. يا سلام عليك يا انس، يا سلام. يلا ها ايوه سلام. يلا وش ما في اجلس. ايه توتو طيحت هذول، طيحت هذول خلاص ينقص منها 2 حقاتها، ولا انتي طيحتيهم؟ يلا انس ما في حركات زي كذا، ترى احطك بالسجن. ايه ما في، ايه ما في. يلا توتو توتو توتو. اوه يلا ها يلا ها خربتيهم. ها مين الفايز؟ مين الفايز؟ يلا مين الفايز؟ الفايز انس. مين الفايز يا انس؟ لولو ولا توتو؟ لا انس. الفائزة لولو. امسكي الهدية، بس واحدة، بس واحدة. اي هذه انا اخذها. فازت لولو. ها وشو؟ ها شغلت التلفزيون؟ والله لولو توتو شغلت التلفزيون، تقول يلا بس خلينا نشوف. طيب خلاص اشغل لك الشاشة الحين، نتفرج وننبسط. يلا bye، قولوا bye المتابعين، like واشتراك، مع السلامة. bye توتو، bye. شوفوا رماها، والله لا اخذها الحين واحطها بزبالة عنا.